تنعرفوا راه حوليه. بقرون وتمالك طالياني. انت شنو كدير هنا؟ خويا كنبيع القنب، شريت 6 كيلو ما بعت حتى قنب. اوطيل ديال الحوليات. اخويا اوطي سويس. مزيان، تاكل وكل الخروف احسن من ولادك. لا، بحال بحال كاع ولا. قال كذا. عندك القهوه. لا شتها. اعطيني 26 فرد كود ما لي، ها الفلوس ها الفلوس، 26 جمله. 23 ضد عيد الاضحى ما يكونش على هذا الشيء ديال غلاء الاسعار. انت واش مع او ضد؟ فريد. فريد مزيان، وعارف راه سميتو فريد. والله اعلم علاش 50. عزيزه عليا، جايبه من الدار وقالوا لي ماني الدار ما تبيعهاش، وانا جاي معمر بها السوق وغادي نردها. سميتها سميتها؟ معزه. والله ما بعتي معاهم هنا، قلت لك الطباصل ديال الطاوس اللي شريتي الحولي بالله. 16000 درهم. مليون ونص و120 الف. مالو هذا عايش بالبسطيلات، يدير ال goûter بال pistache.